العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك. أحمدك بجميع محامدك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى جميع نعمك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى كل حال. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله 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 العظيم وبحمده. الحمد لله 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 رب العالمين. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الملك الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الكريم الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله معبود بكل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان. لا إله إلا الله كل
يوم هو في الشأن. لا إله إلا الله إيمانا بالله، لا إله إلا الله أمانا من الله، لا إله إلا الله أمانة من عند الله، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، لا إله إلا الله حقا حقا، لا إله إلا الله إيمانا وصدقا، لا إله إلا الله تعبدا ورقا، لا إله إلا الله تلطفا ورفقا، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق اليقين، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا الله الأكرم الأكرمين، لا إله إلا الله أرحم الراحمين، لا إله إلا الله حبيب التوابين، لا إله إلا الله راحم المساكين، لا إله إلا الله هادي المضلين، لا إله إلا الله دليل الحائرين، لا إله إلا الله أمان الخائفين، لا إله إلا الله غياث المستغيثين، لا إله إلا الله خير الناصرين، لا إله إلا الله خير الحافظين، لا إله إلا الله خير الوارثين، لا إله إلا الله خير الحاكمين، لا إله إلا الله خير الرازقين، لا إله إلا الله خير الفاتحين، لا إله إلا الله خير الغافرين، لا إله إلا الله خير الراحمين، لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده، لا إله إلا الله له نعمتي وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد كلماته، لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية، ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكم وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيدك الحياة وهو على كل شيء قدير وإليه المصير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد ومنك الجد سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحانك ما عبدناك حق عبادتك سبحانك ما عرفناك حق معرفتك سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك سبحانك ما شكرناك حق شكرك سبحان الله الأبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والجلال والجمال والكمال والبقاء والثناء والضياء والآلاء والنعماء والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت الملك الحق الذي لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا محيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا حافظ يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا مميت يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا مجد يا مجد يا واحد يا أحد يا صمد
ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منعم يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا رب يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا موتي يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا صبور يا صبور يا صادق يا ستار يا من تقدست عن الأشباه ذاته وتنزهت عن مشابهة أمثال صفاته يا من دلت على وحدانية آياته وشهدت بربوبيته مسموعاته واحد لا من قلة وموجود لا من علة يا من هو بالبر معروف وبالإحسان موصوف معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية أول قديم بلا ابتداء وآخر كريم بلا انتهاء غفر ذنوب المذنبين كرما وحلما يا من ليس كمثله الشيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا دائما بلا فناء يا قائما بلا زوال يا مدبرا بلا وزير سهل علينا وعلى والدينا كل عسير سهل علينا وعلى والدينا كل عسير سهل علينا وعلى والدينا كل عسير والحمد كما ربنا صغير بسم الله لا أحصي ثناء عليك كما أنت أثنيت على نفسك عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك وعظم شأنك ولا إله غيرك يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته على إلى الله تصير الأمور كل شيء حالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم حسبنا الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله المنتهى من اعتصم بالله نجا سبحان من لم يزل ربا رحيما ولا يزال كريما لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا فردا وترا حيا قيوما دائما
من عبدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. حسبنا الله لديننا، حسبنا الله لدنيانا، حسبنا الله لمن أحمنا، حسبنا الله لمن بغى علينا، حسبنا الله لمن حسدنا، حسبنا الله لمن كادنا بالسوء، حسبنا الله عند الموت، حسبنا الله عند القبر، حسبنا الله عند المسائل، حسبنا الله عند الصراط، حسبنا الله عند الحساب، حسبنا الله عند الميزان، حسبنا الله عند الجنة والنار، حسبنا الله عند اللقاء، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله، لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلام الله، لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمد رسول الله حقا. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا، وبعلي عليه السلام إماما، وبالقرآن كتابا، وبالكعبة قبلة، وبالصلاة فريضة، وبالمؤمنين إخوانا. مرحبا بالصباح الجديد وباليوم السعيد وبالملكين الكاتبين الشاهدين العادلين. حياكم الله تعالى في غرة يومنا هذا التبا في أول صحيفتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. واشهد بأننا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وعلى هذه الشهادة نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض ورب السماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه البعث والنشور. أصبحنا وأصبح الملك لله العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت والسلطان والبرهان لله والآلاء والنعماء لله والليل والنهار لله وما سكن فيهما لله الواحد القهار. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا
الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عاقب أمورنا إلى الخير. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم. يا الله نسألك بنبوة محمد صلى الله عليه وآله وسلم ورسالته ونشهد أن له الصلاة والسلام وسخاوته وبصداقة الخديجة وجودتها وبشرافة الفاطمة الزهراء ونسبتها وبإمامة الحسن وولايته وبشهادة الحسين ومشقته وبعلي زين العابدين وإدرته وبمحمد الباقر وكرامته وبجعفر الصادق ورياضته وبموسى الكاظم وصلابته وبعلي الرضا وغربته وبمحمد تقي ونقابته وبعلي النقي وزهادته وبحسن العسكري ومبارزته وبقائد آل محمد المهدي عليهم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت ضياء حاجتنا يا قاضي الحاجات يا كاشف المحمات يا رافع الدرجات ويا دافع البليات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهنا بحرمة خمسة التي هو محمد وعلي والفاطمة والحسن والحسين وسادسهم جبريل عليهم السلام أنت حفظنا من كل آفات الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. برسرور کائنات سلام